السلام ورحمة. شلونك الشيخ حج علاوي؟ حبيبي، حياكم الله، اهلا وسهلا. حضرتك من اهل السنة؟ اي نعم، من اهل السنة، أنا من دير الزور. حياكم. اهل السنة. طيب اخونا، من الذي قتل الامام الحسين؟ نريد انتم بالدليل. الشيعة قتلتوه، انتم غدرتوا به. إيه، ممكن الدليل تقدم لنا من كتب السنة؟ والله يا اخي، ليش دليل؟ يعني انتم عارفين الحقيقة بس انتم مخفينها يعني. ما كل حد الدنيا تدري انتم من قتل الحسين وغدرتوا بهم في العراق. هذا الكلام. وتحجون عليهم حبيبي. وتنوحون. حبيبي حبيبي حبيبي، هذا الكلام اي واحد يقدر يحكي به. انا اقدر اقول السعودية قتلوا الحسين، اقدر اقول اليمن، هذا الكلام اي واحد يقدر يدعي. دقيقة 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 دقيقه، لا تقاطع على مود لا اكتمك. دقيقه، انت تدعي على مجموعة من طائفة هم قتلوا الحسين، نريد دليل. اما انا استطيع اثبت لك من كتب السنة الذين قتلوا الحسين هم رموز عند اهل السنة امام العالم. اثبت لي، اثبت لي الان. يلا طيب. اثبت اكتم لنا. المايك، اكتم المايك، اكتم المايك. اذا هو لا يوجد عنده دليل ان الشيعة قتلوا الحسين، وبالدليل قال اثبت لي، يعني هو ما يقدر يثبت، انا راح اثبت لك. في كتاب مسند الامام احمد بن حنبل، قبل مسند احمد بن حنبل تذهب الى كتاب تاريخ الطبري الجزء السابع لابو جعفر محمد بن جرير الطبري، يقول: وان زعيم الكتيبة التي قاتلت الحسين بن علي رضي الله عنه، هكذا مكتوب، عمر بن سعد. اذا الطبري العالم السني يعترف ان الذي قاتل الحسين عمر بن سعد. طيب، ما هو عمر بن سعد؟ يقول الامام احمد بن حنبل امام اهل السنة والجماعة في كتاب مسند الصحابة فضائل الصحابة عند باب اسمه عمر بن سعد، ويقول ان عمر بن سعد من الثقات وهو من التابعين رضوان الله عليه. كيف الإمام أحمد بن حنبل يترضى على قائد جيش الذي قاتل الحسين بن علي؟ تفضل. مو صحيح. ما عندك دليل. مو صحيح، احنا مو صحيح، تفضل. احنا كسنه عرفانين الحقيقة، عرفت؟ أخي. انتم اكتم المايك، ما عنده رد. مو صحيح. انا هم اقول لك كل شيء مو صحيح، ما صحيح، مو صحيح، مو صحيح، مو صحيح. طيب، شنو دليلك يا علاء؟ انا اقول لك مو صحيح. احنا الشيعة عارفين انفسنا على حق، ويجي المسيحي يقول انتم المسلمين مو صحيح، احنا المسيح عارفين انفسنا على حق، ويجي السني، هذا اي واحد يدعي بي. يا رجل استحي على وجهك، استحي، مو صرت مضحكة امام العالم. هسه السنة قاعد يغمون عليك، يقولوا لك ام داك انزل من البث، من فضحتنا فضحت الامة العربية. تفضل، عندما تفتري الفرية على أناس قدم دليل، ما قدم الدليل. أنا قدمت دليل إلك، ما تقدر تسقطه بدليل، راح تتكلم من راسك، وأنت عاجز أمامي الآن أن تنزه رموزك من قتل الحسين بن علي. تعال إلى كتاب السواعق المحرقة لابن حجر الهيتم، يقول نعم في الصفحة 286، يقول: يحرم على الواعظ أن يتحدث بمقتل الحسين بن علي، فإن التحدث بمقتل الحسين فيها بغض للصحابة. سؤالي، هذا عالم سني وهو الإمام الغزالي وابن حجر الهيتمي في كتاب السواعق المحرقة يحرم أن نتكلم بمقتل الحسين فإنه بغض للصحابة. ما علاقة الصحابة بمقتل الحسين؟ وإذا تقول لي اثبت لي، طلع لي الكتاب، أطلع لك الكتاب بالشاشة وأمام العالم، بشرط رد علي بأطروحة وأدلة، بما أنكم أهل الحق كما تدعي. تفضل. تفضل. يا شيخ حاج علاوي، يا شيخ حاج علاوي، يعني كل شيء مبين ومعروف، يعني انتم ايام صار. شكرا لك، شكرا شكرا شكرا. سقط السني على أعقابه، يتكلم من رأسه ولا يوجد رد. أنا لدي 50 قول عالم و100 رواية في كتب السنة والجماعة تقر أن الذين قتلوا الحسين هم أناس ممدوحين في كتب السنة، 5 من الذين رأوا النبي. وجلسوا مع النبي وصحابة للنبي كانت لهم يد في مقتل الحسين سلام الله عليه أمام العالم. عندي أنا شيعي ورافضي وأتبختر على معتقد السنة بأدلتي وأطروحتي، فإذا كان صاحب دليل وصاحب علم فليتفضل يسقط ما أدعي من الأطروحة والأدلة، سنرى.